محل الكرم الطيب مذهل ومقامي. مرحبا بضيوفنا اللي يسعد الخاطر في حفل حر تعلى واعتنى راس السنامي. يهدى عبد العزيز اللي به المدح تباهى. ارحبوا ثم ارحبوا قدر ومعزه واحترامي. عالمباخر والدلال الشاذليه من وراها. في محل الكرم الطيب مذهل ومقامي. مرحبا بضيوفنا اللي يسعد الخاطر لفاها. في محل الكرم والطيب مذهل ومقامي. مرحبا بضيوفنا اللي يسعد الخاطر لفاها. استوديو زفات ليالي خليل، حصريا على استوديو زفات ليالي خليل. استوديو ليالي خليل الاسم الأول في عالم الزفات والشيلات. الطلب من داخل المملكة 0510451021 أو من خارج المملكة 0096651045101. دمتم ودامت أفراحكم. عرسك وسعادة اليوم ما نلحق مداها. وانت يا عبد العزيز اسمك فخر بين الاسامي. يلي صيتك بالفخر عد المراقب وسماها. عرب الجدين والانساب من خال وعمامي. بالمراجل لك فعول تسمع العالم صداها. هبتك من هبة العتبان عالين المقامي. استوديو زفات ليالي خليل، حصريا على استوديو زفات ليالي خليل. استوديو ليالي خليل الاسم الأول في عالم الزفات والشيلات. الطلب من داخل المملكة 0510451021 أو من خارج المملكة 0096651045101. دمتم ودامت أفراحكم. الطلب من داخل المملكة 0510451021 أو من خارج المملكة 0096651045101. دمتم ودامت أفراحكم.